السلام عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحاول ندير اخر فيديو في ليكونوميتري بالنسبه للريغريسيون لينيير ملتيبل. غادي ندير لكم ليكزارسيس الثاني ديال لوجيسيال ار ولا لوجيسيال ايفيوس. يعني قلت لكم ديجا وليتكم كديروا تقراوه، دابا غادي ندوز دغيا غادي نزرب فيه حيت ولا ساهل. اذا اللوجيسيال ها هو عاوتاني قال لك هنا سوا لي ريزولتا دون استيماسيون ا ليد دي لوجيسيال ايفيوس. قالك ديبوندون فار ايغريك يعني عندي ايغريك. قالك انكلودد اوبسيرفيشن فا يعني ان هو 20. جا انا عطاك الفاريابل عاوتاني الكونسوماسيون سي 3 اكس اكس 2 اكس 3 يعني عندي 3 بونت. عندي كويفيسيون يعني ا 0 شابو كونستانت، وعندي لي فاريا لي بونت يعني ا شابو ا 2 شابو دوني مي ا 3 شابو هادي اف في ام 3. اش كتعني في ام 3؟ يعني فالور مونكونت، فالور مونكونت 3 يعني مجهوله، خاصني انا نلقاها. هي علامه استفهام. اس تي دي ايرور يعني هو لي كارتيب ديالهم. لي كارتيب ديال ا 0 شابو ما عنديش، دونك فالور مونكونت خاصك انت تلقاها، اسمها في ام ا. هنا جا عطاهم لك دونين، عطاك 871 او ناقص 0.5. بيان سور دي هاد او كتعني 10 وهاد تريبسيس كتعني ناقص، يعني 10 أس ناقص 5. هذه كتعني 10 أس ناقص 5. بطبيعة الحال اللوجيسيال ما كيقراش هذه 10، كيقراها او. داكور، دونك يعني هذه كتعني 10 اللي هي 10 أس ناقص 5. اذا هذه كذلك لي كارت ديال A2 عطاها لك دوني، ولي كارت ديال A3 هي فيها او، هذه هي 3.52 في 10 أس ناقص 5. هذا هو المعنى ديال هاد او. عطاك تي ستاتيستيكا و تي كالكولي يعني بالنسبه ل A0 شابو ها هي تي كالكولي. هنا عطاك انت خاصك تلقاها تي كالكولي، هنا دوني وهنا دوني، والاحتمال باش تكون تي كالكولي هذه ها هما عطاك الاحتمالات. جا هنا عطاك اس كارد يعني ايرو كاري هيا دوني. عطاك اس او اوف ريغريشن يعني اس او اوف ريغريسيون، المعنى ديالها هي لي كارتيب ديال ليبسيلون، هي لي كارتيب ديال ليبسيلون هي عطاها لك دوني. هنا عاودها. هنا اس بوين دي ديبوندون فار هي لي كارتيب دي ايغريك. اذا لي كارتيب دي ايغريك عطاها لك دوني، و سونس كارد ريزيد يعني لا سون كاري ريزيدويال عطاها لك دوني. هادشي ديجا في ليكزارسيس الاول درتو، يعني راه ماشي شي حاجه جديده، دونك هادشي ديجا درتو. هذا راه اكزامان كنعطاه مسيو ايت اودرا، كنعطاه في ليكزامان. اذا كيسيون، الكيسيون الاول عليه 5 نقاط. الكيسيون الاول قال لك كالكولي في ام ا في ام 2 في ام 3 يعني لي فالور مونكونت. والسؤال الثاني كالكولي لا سون كاري توتال لا سون كاري اكسبليكي لا سون كاري ريزيدويال. دونك لا ريبونس ديالي كي غادي تكون، اذا السؤال الاول باش غادي نكالكولي لا فالور مونكونت. بطبيعه الحال باش نكالكولي هنايا ا 3 شابو، وهنا عاوتاني باش نكالكولي في ام ا يعني لي كارتيب ديال ا شابو، وهنا باش نكالكولي يعني في ام 2 اللي هي تي كالكولي ديال ا شابو. بطبيعه الحال غادي نعتمد على علاقه وحده اللي هي تي كالكولي. يعني الا لاحظتي يعني العلاقه ديال يعني العلاقه اللي كتربط ما بين لي كارتيب وما بين الكويفيسيون وما بين تي كالكولي هي تي كالكولي. دونك هي اللي غادي نطبق لنا نبقى نخرج لي فالور مونكونت. اذا غادي نجي هنا غادي نقول اون يعني كنخدم غير العلاقات. شنو هي تي كالكولي؟ هي لا فالور ابسولي ديال ا شابو على لي كارتيب ديالها. هذه هي العلاقه ديال تي كالكولي، منها نخرج. اذا يعني تي كالكولي، اذا دابا انا شنو بغيت في ام ا؟ اذا في ام ا صافي بغيت لي كارتيب ديال ا 0 شابو، بغيت لي كارتيب ديال ا 0 شابو. اذا باش نلقى لي كارتيب ديال ا 0 شابو شنو كندير؟ اذا تي كالكولي شنو هي؟ هي لي كارتيب ديال ا 0 شابو على لي كارتيب ديال ا 0 شابو، يعني تي كالكولي فالور ابسولي ديال ا 0 شابو على لي كارتيب ديال ا 0 شابو. انا بغيت هادي يعني كوريسبون تي كالكولي فوا لي كارتيب ديال ا 0 شابو هي لا فالور ابسولي ديال ا 0 شابو، يعني لي كارتيب ديال ا 0 شابو هي لا فالور ا 0 شابو سور تي كالكولي. اذا ا 0 شابو ديجا عندي دوني ها هي 126 فاصله. اذا 126.0322 لا فالور ابسولي ديال البوزيتيف والبوزيتيف كنقسمو على تي كالكولي اللي هو ناقص 3 فاصله، ناقص 3 فاصله. اذا ناقص 3 دونك ندير لا فالور ابسولي حتى هي تولي بالبوزيتيف، هي 3.68 87 35. غندير لا فالور ابسولي سافي دير نيكاتيف خاصها تكون بوزيتيف. اذا قلنا غادي نديرو بالكالكول وغادي نلقاوها يعني 162.03
اذا ها هي هذه من قسمتها على هذه عطاتني 43.926. اذا هذه هي لا فالور مونكونت. بيان سور لا فالور مونكونت كوا لا فالور مونكونت 1 هي لي كارتيب ديال ا 0 شابو هي 43.926. دابا لا فالور مونكونت 2 لا فالور مونكونت 2 بغا تي كالكولي ديال ا شابو. اذا تي كالكولي شنو هي؟ دونك انا دابا كنخدم على لونين ديال تي ديال ا شابو. اذا اون تي كالكولي هي لا فالور مونكونت 2. اذا قلنا هي 2 كتساوي لا فالور ابسولي ديال ا شابو على لي كارتيب ديال ا شابو. دونك ها هي وكنعوض ديال ا شابو لي كارتيب ديالها. اذا ا شابو هي 0.000 0.000 هذه ا شابو على لي كارتيب، يعني لا فالور ابسولي بوزيتيف على لي كارتيب ديالها. اذا لي كارتيب ها هي 8.71 في 1 ناقص 0.5 يعني في 10 أس ناقص 5 هي 78 في 10 أس ناقص 5. دونك كنحسبها وكتعطيني دونك بلا ما نضيع الوقت في الكالكول حيت راه اللوجيسيال ديجا درناه وعاودناه دونك ما نبقاش نعاود. دونك صافي حسبوا بالكالكول كتلقاها شيفر. هذه هي لا فالور مونكونت 2. لا فالور مونكونت 3 كنطبق نفس العلاقه ولكن في لونين ديال ا 3 شابو. اذا انا بغيت يعني الكويفيسيون هاد المره يعني ا 3 شابو بغيت. اذا قلنا الا كانت تي كالكولي هي لا فالور ديال ا 3 شابو على لي كارتيب ديال ا 3 شابو. اذا شنو هي ا 3 شابو؟ لا فالور ابسولي هي ا 3 شابو يعني بالبوزيتيف هي هذه في هذه هي تي كالكولي في لي كارتيب ديال ا 3 شابو. اذا تي كالكولي في لي كارتيب. اذا بيان سور تي كالكولي شحال هي؟ ها هي تي كالكولي هنايا هي 7.14. ها هي تي كالكولي هي 7 ناقص 7.14 ناقص 7.14 95 86 في لي كارتيب. لي كارتيب هي 3.52 او ناقص 0.5 يعني 3.52 في 10 أس ناقص 5 3.52 في 10 أس ناقص 5 بطبيعة الحال ناقص هذه فهذه تعطي بالموا. اذا هنا وهذا ا 3 هي بلا فالور ابسولي يعني خاصك دير في التالي لا فالور ابسولي باش كتلقى لا فالور مونكونت 3. دونك وهنا لقيت السؤال الاول. السؤال الثاني يعني باش ما نضيعش الوقت هادشي صافي حنا درناه وعاودناه يعني الكالكول راه ساهل. قالك عطيني لا سون كاري توتال اكسبليكي ريزيدويال. اذا شنو هي لا سون كاري توتال؟ اذا حنا قلنا الا كانت ايرو كاري هي لا سون كاري اكسبليكي سور لا سون كاري توتال. اذا يعني ايرو كاري هي ا موا لا سون كاري ريزيدويال على لا سون كاري توتال. انا الريزيدويال نعطيها دوني في اللوجيسيال و ايرو كاري اعطيها لي دوني ها هي اكس كار دوني في اللوجيسيال. اذا شنو هي سون كاري توتال؟ اذا هاد ناقص زائده تولي هنا ناقص ار كاري موان زا هي موا لا سون كاري ريزيدويال على لا سون كاري توتال. يعني الناقص يولي هنا يعني تولي ا موا ايرو كاري ريزيدويال على التوتال. اذا هذه في هذه ا موا ايرو كاري لا سون كاري توتال هي لا سون كاري ريزيدويال. لا سون كاري توتال هي لا سون كاري ريزيدويال على ا موا ايرو كاري. اذا هذه هي لا سون كاري توتال. الريزيدويال عندي واحد ناقص ايرو كاري عندي وكنلقى لا سون كاري توتال. بلا ما نضيع الوقت نعطيكم غير العلاقات. لا سون كاري اكسبليكي اذا شنو هي؟ اذا قلنا بيان سور الا كانت ايرو كاري هي لا كنلعب غير بداك لو كوفيسيون دو ديتيرميناسيون هي لا سون كاري اكسبليكي على لا سون كاري توتال. اذا شنو هي لا سون كاري اكسبليكي هي ايرو كاري في لا سون كاري توتال. لا سون كاري توتال لقيتها بهاد العلاقه و ايرو كاري ديجا عندي في اللوجيسيال دوني ها هي ايرو كاري وكنلقى لا سون كاري اكسبليكي. لا سون كاري ريزيدويال بغاها ديجا عندي لكن هو بغاها. اذا الا كانت لا سون كاري توتال هي لا سون كاري اكسبليكي بلس لا سون كاري ريزيدويال فلا سون كاري ريزيدويال هي لا سون كاري توتال موا لا سون كاري اكسبليكي وكنلقى لا سون كاري ريزيدويال وكنكون جاوبت على لي كيسيون. يعني فريمون لوجيسيال ار او لوجيسيال ايفيوز الصعوبه اللي فيه هو خاصك تعرف كي تخرج لي دوني وانا وريتكم في داك ليكزارسيس وفي هذا كديروا تخرجوهم. ملي كتخرجوهم كتبقى تجاوب على الاسئله عادي غير بالعلاقات اللي عطيتكم في الكور يعني انطلاقا من لي تيست ولا من العلاقات اللي عطيتكم ديال لا سون كاري اكسبليكي ريزيديال توتال ايرو كاري باغي من داكشي كتبقى تلعب.
غير بدوك لي فورمول كتبقى تلعب وكتلقى لي كيسيون يعني فريمون فاسيل. اذا هذا هو لوجيسيال ايفيوز يعني كتعطى بهذه الطريقه يعني هادشي اللي خاصكم تعرفوا فيه. فاني جاوبتكم على 2 زيكزارسيس كافيين باش تكونوا فهمتوه. دونك غادي نعطيكم لي ديفينيسيون بعض لي ديفينيسيون تقدروا تصادفوهم. اذا قلنا هنايا مثلا يقدر يجينا يقول لك في كيسيون دو كور اعطينا لا ديفيرونس اونتر لو موديل ايكونوميك اي لو موديل ايكونوميتريك وهذه كتعطى بزاف. فهادي تجي تقول pour le modèle économique est une représentation formelle de théorie économique par rapport à un phénomène économique donné. Et pour le modèle économétrique est une représentation simplifiée de la réalité économique et en tant que telle, il a peu de chances d'être une représentation tout à fait exacte de la réalité. السؤال الثاني هذا كيتعطى يقدر يقول لك عطيني عاوتاني لا ديفيرونس entre test bilatéral et unilatéral. تقول pour test bilatéral il s'applique quand nous cherchons une différence entre les valeurs de deux paramètres ou entre la valeur d'un paramètre et la valeur donnée sans se préoccuper de signer de la différence. Et pour le test unilatéral il s'applique quand nous cherchons à savoir si un paramètre est supérieur ou inférieur à un autre paramètre ou à une valeur donnée. السؤال الثالث يقدر يعطيك ريغريسون لينيير سامبل. اذا اش غتقول on appelle généralement هادو تحفظوهم on appelle généralement modèle linéaire simple un modèle de régression linéaire avec une seule variable explicative. وإلا قال لك عطيني الريغريسون لينيير مولتيبل تقول له الريغريسون مولتيبل est une méthode de régression mathématique étendant la régression linéaire simple pour décrire les variations d'une variable endogène associée aux variables de plusieurs variables exogènes. يقدر يقول كذلك عطيني شنو هو المعنى ديال اللوجيسيال ايفيوز ولا ار. تقول اللوجيسيال ايفيوز est un langage de programmation et un logiciel libre destiné aux situations et à la science des données soutenu par la R Foundation for Statistical Computing. دونك هذا هو المعنى ديال اللوجيسيال. انا عطيتكم غير بعض التعاريف هادو اللي انا لقيت بان مسيو الحسني كيعطي فيهم بزاف. مي كاينين واحد اخرين يقدروا يتعطاو في الكيسيون دو كور غوشيرشيو عليهم في جوجل غوشيرشيو عليهم بحال يقدر يقول لك شنو هو المعنى ديال الكوفيسيون دو ديتيرميناسيون. يقدر يقول لك المعنى ديال الكوفيسيون دو ديتيرميناسيون كوريجي. يقدر يقول لك كذلك عطيني المعنى ديال هذا الكوفيسيون دو كوريلاسيون. كذلك يقدر يقول لك شنو هو الكوفيسيون دو كوريلاسيون يعني شنو هي لا سون كاري اكسبليكي شنو هي لا سون كاري ريزيدويل شنو هي لا سون كاري توتال شنو هو التعريف ديال ليكونوميتري او لو موديل ديال ليكونوميتري. دونك هادو كلهم دي ديفينيسيون يقدروا يتعطاو من غير هادو اللي عطيتكم دابا. حاولوا تغوشيرشيو في جوجل عليهم يعني وتحفظوهم مع هادو اللي عطيتكم وراه هادشي اللي كيعطي في الكيسيون دو كور يعني هادشي اللي كاين في الكيسيون دو كور سوا يعطيك لا ديفيرونس اونتر تيست يونيلاتيرال بيلاتيرال la différence entre le modèle économique ou le modèle économétrique هو التعريف ديال l'économétrie d'ailleurs هو le modèle économétrique يعني هنا تعطي لا ديفيرونس اونتر لي دو موديل. يقدر يقول لك عطيني يعني هذا اللوجيسيال ايفيو شنو المعنى ديالو. يقدر يقول لك شنو هو الريغريسون لينيير سامبل ولا شنو هو الريغريسون لينيير مولتيبل. يقدر يعطيك شنو هو الكوفيسيون دو كوريلاسيون لو كوفيسيون دو ديتيرميناسيون لو كوفيسيون دو ديتيرميناسيون كوريجي. يقدر يقول لك عطيني التعريف لا سون كاري اكسبليك شنو هي المعنى ديالها لا سون كاري ريزيدويل ولا لا سون كاري توتال. دونك هادو كلهم دي ديفينيسيون تقدروا تطرحوا. دونك اي حاجه شفتوها في العلاقات راه تقدر تطرح. يقدر يقول لك شنو هو المعنى د لا بونت شنو هو المعنى د لا كونستانت د لا دروات شنو هو المعنى ديال ليغور يعني لا مارج ديغور او ليغور انكوني يعني كتعريف بسيط يعني شنو الدور ديالو في داك لا دروات. دونك هذا هو يعني لوبجيكتيف ديال داك ليغور في داك لا دروات. دونك هادو كلهم دي كيسيون تقدروا تصادفوهم في لو جور دو ليكزامان كا كيسيون دو كور يعني حفظوا هادشي اللي عطيتكم هادو وزيد عليهم هادشي اللي قلت لكم شفويا بحثوا عليه في جوجل وحاولوا هذا وزيدوا يعني منين يعطيكم الكور بطبيعه الحال في البلاتفورم حيت تلقاو ا ديستانس نحط لكم لو بروف ديالكم الكور في البلاتفورم. اي تعريف ما كنتش انا عاطيه لكم هنايا ولا قلت لكم شفويا لقيتوه في جوجل حاولوا تحفظوا من الكور ديالو اي تعريف حيت اي حاجه عطاها لكم في الكور كتعريف تقدر تعطى في الكيسيون دو كور. حاولوا تحفظوا غير داكشي اللي عنده في البلاتفورم في الكور بالنسبه لي كيسيون دو كور التعاريف. خدموا هادشي اللي عطيتكم في الريغريسيون لينيير سامبل العلاقات لي ديمونستراسيون عاد سيروا لي زيكزارسيس
كذلك في الريغريسيون لينيير مولتيبل شوفوا لي رفعوا اللي عطيتكم كاملين، شوفوا لي ديمونستراسيون، شوفوا لي زيكزارسيس كاملين، عاد سيروا الكور ديالو، شوفوا البقيه ديال لي كيسون دو كور او التعاريف حفظوهم، سيروا شوفوا لي تي دي ديالو كذلك او ديال لي بروف ديالكم كاملين. انا كنهضر على لي زيتيدون كاملين ديال المغرب كامل ماشي غير ديال فاس، يعني حاولوا تشوفوا حتى لي تي دي، وانا كنوعدكم الا خدمتوا هادشي ديالي ومن بعد مشيتوا لي تي دي راه يجيكم هادشي فريمون بانال فاسيل. سافو انا خدمت كلشي، خدمت ليكونومتري كامل يعني كله بلي ديمونستراسيون كلشي، وما كنظنش شي نلقى خدمت معكم هاد الكميه من لي زيكزارسيس وهاد الكميه من لي ديمونستراسيون، حيت لا بليبار دي شين غتلقاو خادمين وي ولكن ما غتلقاوش دايرين ديمونستراسيون. دونك انا عطيتكم كلشي يعني بلي ديمونستراسيون بالعالم، يعني باش ما يجيكم حتى شي حاجه صعيبه تخدموه بشويه. ما فهمتوش الحاجه وليو عاودوا دوزيام فوا تروازيام فوا تضبطوهم مزيان، وكنتمنى لكم التوفيق. بطبيعه الحال الا حصلتوا في شي حاجه نزلوا لي كومونتير وسولوني ما عليا الا نجاوبكم. بطبيعه الحال في الفيسبوك وفي الانستغرام ما كنجاوبش حيت تو سامبلومون كيجيوني لي ميساج بزاف، مي لي كومونتير بالنسبه لليوتيوب كنجاوب كلشي، يعني كنجاوب توت لي زيتيديون، فما تبخلوش عليا بالاسئله ديالكم. بطبيعه الحال شجعوني بلي جيم ديالكم لي كومونتير، وشكرا على التتبع ديالكم، وما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم باش حتى هما يستافدوا من الكور ديال ليكونوميتري. وشكرا على التتبع ديالكم، ونتلاقاو في دي فيديو جداد وفي دي موديل جداد بطبيعه الحال. شكرا على التتبع ديالكم.